كفرا نفح مولد النبي ربيعا الأول التي أرى يتبوعا شرف مولد النبي ربيعا الآخر التي أتمى المتبوعا أكرم مولد النبي جمادا فلا يزال ساكرا أمادا آتى النبي بسادة جمادا قد أتى بفضله ثمادا فاز بمولد النبي الرجب فوزا به خاد إليه عجب للمصطفى نور أدى صعبانا قاد له من ربي القربانا يقول ولد النبي في رمضان فضل عاصما قد يديم الفيدان وجاء مولد النبي سوالا بما به قاد له نوالا مولده أقمد الأداء سلق قد إداءة في بدت وبهدة نور مولد النبي سليج قاد له درجتنا والحج بسم الله الرحمن الرحيم أحمد